السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد، نهار جديد. في هذا الفيديو الاخوان غادي نوريكم الوكالات اللي غادي نخدم بهم هذا الموسم، هذا موسم التزاوج. وكالات اقتصاديين هما هادو غنخدم بهم ان شاء الله. يعني كتجي من الخدمه ما كتلقاش الوقت باش الطويرات تبدل لهم الماكله، هذه كتهنيك من هذا الشيء كامل. كتحط لهم المقدار اللي غادي ياكلوا، كنعمر عليهم تقريبا حتى الفوق، والزبله تيخرجوا لبرا وتيبقى الزوان لداخل ولا ميلونج لداخل. هادشي اللي كان الاخوان، تبارك الله عليكم، وحتى نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله.